نعيما يا حبيبي أنا. نعيما يا قمر. استنى أسرح لك شعرك بقى عشان تبقى قمرايا. أنت عارف من ساعة ما عملت التحويل وأنا هم من زحم على قلبي. طب أنا كنت هعمل إيه؟ ما هي سمسم مش سايبالي أي فرصة أتحرك فيها. تعالى نعمل ضوافرك بقى. يلا عشان تبقى فلة وأنت فلة. وشريفة يا عيني عليها على طول مهمومة وشها أصفر من اللي بتعمله فيها أمها. هي سمسم كده دايما معذبة نفسها ومعذبة كل اللي حواليها. بس أختي أعمل إيه؟ بحبها وبحبك أنت كمان. بحبك قوي وأنت كمان بتحبني مش كده؟ أنا عارفة دايما بتقولي كده يا قمر. وحوري لك الفستان قبل ما البسه مقفول وجميل حبيبي انت. شريفة شريفة لا شطة. لا يا حبيبتي محدش يتكلم. قسي عشان تعرفي تنامي بالليل. كنت بحلم بالشغل. حلمت ان الصاوي ياخد مني المتاهة بدل البيت وبعدين فجأة لقاها في سوق لحد. وبعدين انا اقنعته وقلت له عادي ننزل بيها مصر واقتنع. مش فاهمة حاجة. طب ما ده فال حلو. انت كل حاجة عندك فال حلو. مع الحلوين بس. انت عارفة يا زوزو انت يا ماما نفس الجينات بس يعني كل واحدة يعني بطريقة كده. شكرا يا حبيبتي. انا اسف. بصي يا حبيبتي خدي بقى قيسي الفستان ده عشان حفلة بالليل. انت بتهزري يا زوزو؟ انا في ايه ولا في ايه؟ عشان خاطري يا حبيبتي. مش معقولة تفضلي كده شايلة الهم في قلبك. انزلي كده وفرفشي هتعجبك الحفلة. انا مش عارف افرفش. بصي يعني انا دي حياتي بقى. انا لحد ما الاقي الشنطه انا مش عارف اعمل اي حاجه مفيده. هو ده ايه ده؟ بصي وريني. مش عارفه اعمل ايه. الله يا حبيبتي الله. طول عمرك بترسمي حلو حلو قوي. هو ده كلب؟ لا يا زوزو ده الموتوسيكل اللي سرقني.